السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني كتير. النهاردة هنعمل مع بعض مربى الفراولة بكل تكاتها. معانا مكوناتها الفراولة وسكر وليمون، 3 مكونات بس. هنعمل المربى اللي احنا بنجيبها من بره طبعا بالنظافة وكل حاجة كويسة فيها، ما يكونش فيها مواد حافظة طبعا عشان اولادنا ونحافظ على صحتهم. وهنحتاجها كتير في وصفات ان شاء الله باذن الله. رمضان هنعمل مع بعض زبادي بالفواكه مع مربى الفراوله، وهتشوفوا. غسلنا الفراوله كويس مره واتنين وتلاته واربعه، لازم ميه جاريه عشان طبعا بيبقى فيها حبات رمل محدش بياخد باله منها. لازم نغسلها كتير ونغير الطبق على طول. ما ننساش بقى اللايك والشير. لسه اول مره يفتح القناه يعمل اشتراك ويفعل الجرس. في مطبخ نسمة مجدي طبعا اللي منور بيكو. هنبدا دلوقتي نقطع الفراوله. بصوا هنقطعها 4/4 بس عشان احنا عايزينها قطع. بس انا قطعت كده. لو حابين الكميه نص مقطع كده عشان تعمليها، او حباها صحيحه عادي كلها. وفي ناس بتعملها بتقطعها وبتعملها بعد كده ان هي تبقى كريمي، بس احنا عايزين تبقى قطع. كلنا عارفين ان هي مفيده جدا، غير طبعا مواد حافظه وبنجيبها من بره. اي حاجه في البيت طبعا نضيفه جدا، نبقى عارفين مصدرها. ممكن نغسلها كويس ونفرزها في الفريزر، نحط عليها سكر عشان السكر بيعمل ان هو يفكها من التلج ما تجمدش في بعض. ان احنا لما نطلعها نعملها عصير. طبعا كل سنه وانتم طيبين في رمضان. اي حاجه في البيت بتنفع. دول 2 كيلو عليهم كيلو سكر، كل كيلو عليه نص كيلو سكر. دلوقتي قطعنا الفراولة، هنجيب حاجة اوسع عشان طبعا نقدر ان احنا نقلبها في السكر. قلنا النص كيلو سكر هنحطه على كيلو بس. دلوقتي احنا معانا 2 كيلو، حطينا كيلو. هنقلبه كويس. هنسيبها ليلة كاملة في التلاجة، هنغطيها بالاسترتش وهنحطها ليلة كاملة في التلاجة لحد ما هتنزل السوائل بتاعتها لوحدها. وهوريها لكم لما تطلع. هنبيتها ليلة كاملة كده. عملناها بالاسترتش اهي وقلبناها في السكر كويس. هنحطها في التلاجة ليلة كاملة زي ما اتفقنا. ولما هتطلع هوريكم هنعملها ازاي
بكل التكات بتاعتها، ويا رب تعجبكم. هحطها في التلاجة بقى ان شاء الله باذن الله، بكره الصبح نعملها مع بعض. كده قضينا ليله كامله في التلاجة. الفراوله اهي حطينا عليها السكر، بصوا مش هنحط عليها اي اضافات، هي جاهزه اهي ان احنا نحطها. هنجيب حله كبيره عشان طبعا لما تيجي تفور ما تطلعش. هجيب الحله، جبت الحله حطيتها اهي. كنت قايله لكم ان هي كل كيلو عليه نص كيلو سكر. طبعا انا بحب اقلله، في ناس بتكتر تحط كيلو الا ربع، بس ده كفايه. كملوا معايا الفيديو، في اضافات تانية جديده هتخليها زي المربى اللي بنجيبها من بره بالظبط. هنحطها على النار دلوقتي. حطيناها على النار دلوقتي زي ما قلت لكم، ما حطيناهاش اي سوائل، هي مبيتينها ليله كامله. الشربات بتاعها كافي اهو ان هي، واللي حابب يعملها كريمي بيستنى لما تتعمل مربى خالص، بعد كده بيضربها بالهاند بلندر او في الخلاط. اول ما تغلي هرجع لكم. كده بدأت تغلي اهي، نفضل بقى نقلب فيها كده عشان ما تلزقش مننا. هي بتاخد وقت بس النتيجة بتبقى جميلة. بس قلت لكم ان لازم الحلة تبقى اكبر عشان خاطر بصوا بتعلى. نبقى مجهزين ليمونه جنبنا عشان طبعا لما تبدأ ان هي خلاص هتعقد بنحط الليمونه. وقلت لكم ان في اضافه هحطها هتعجبكم قوي. كملوا معايا الفيديو وهتشوفوها. طبعا كل سنه وانتم طيبين. ينفع ان احنا نحطها على السحور عشان احنا ظابطين السكر بتاعها وهي مغذيه. اطفال كتير بيحبوا المربى. واحنا شغالين كده بنشيل الريم اللي بيظهر من فوقيها كده. اهم حاجة ان احنا نفضل نلم الريم كده اللي بيطلع. نقلب بصوا الريم، بصوا نفضل نجمعه. لازم نعمل الخطوة دي عشان تعيش معانا زي ما احنا عايزين. طول ما احنا بنقلب بيظهر برضو الريم، بنكمل برضو وبنشيله. كده عصرنا الليمون، ليمونية كبيرة هنحطها
وهنقلب. وانا هحط كيس فانيليا عشان بتعمل ريحة حلوة قوي في المربى. لو عندك فانيليا سائلة بتحطي برضو، بس ريحتها تحفة. نفضل نقلب، وزي ما قلت لكم برضو بنلم الريم كل شوية اول ما يظهر كده نلمه. دلوقتي هنحط الاضافه اللي انا قلت لكم عليها. جبنا كيس جيلي فراوله او كيس جيلي كريز، بس انا جايباه فراوله عشان هيديها لون جميل قوي. بدل ما نحط جيلاتين هنحط الجيلي، هيخليها قوامها ولونها تحفه. بصوا لونها فرق كتير قوي. بصوا لونها خطير. لو حابه بقى تعمليها مش قطع، تعمليها ان هي كريمي، بتجيبي الهاند بلندر وفي الحاله ديت بتعمليها دلوقتي. لكن لو سايباها دلوقتي انا حابه ان هي تبقى قطع كده. بصوا القوام بتاعها، بصوا جميل قوي. بصوا بينزل طبعا بصعوبه مش بسهوله قوي. هنسيبها شويه تهدى وبعد كده هنعبيها في البطرمانات وهوريكم البطرمان. انا حطاه غسلته كويس وبعدين حطيته شويه في الفرن ان هو يتعقم عشان لما احطه ما يجرالهاش اي حاجه، تقعد متخزنه. بصوا شكلها عامل ازاي، جميله جدا. ولسه هوريها لكم اول ما احطها. وبكده خلصنا المربى بتاعتنا النهارده. بصوا لونها جميل ازاي. بصوا حبايبي، بصوا هي طبعا لسه كمان هتهدى تاني وهتتقل اكتر من كده، بس هي جميله وطعمها تحفه زي ما بنجيبها من بره بالظبط. انا جبت لكم كل التكات اللي بتتعمل بيها الجاهزه، طبعا في البيت بتبقى انضف واحسن. ويا رب تكون عجبتكم ويا رب يكون بفيدكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير، لسه اول مره يفتح القناه يعمل اشتراك ويفعل الجرس عشان يوصلوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.